Closed doors, I'm a fool for your love. سلام الحباب البنات، ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم تشوفوا الفيديو نتاعنا اليوم. ان شاء الله اموركم طيبة وان شاء الله راكم بخير وعلى خير. طبعا بعد غياب دام اكثر من شهر ما شاركت معكم حتى محتوى، ما شاركت معكم حتى فيديو. رجعت لكم من دار جديد نشارك معكم فيديو او vlog، mini vlog تقريبا. عملنا حفلة صغيرة في المنزل بمناسبة نهاية السنة الدراسية، او كما نقولوا الانتقال من مرحلة الى مرحلة، يعني مرحلة الابتدائي الى المرحلة المتوسط او مرحلة المتوسط. طبعا هنا عملت des gâteaux traditionnels، عملت كيكات بريستيج، وحطيت لهم هكذا décoration تاع التخرج طبعا تاع la cinquième année. وعملت كذلك كعك النقاش كامل نحبوه، ما يجيش حلو بزاف وما يقهمش. وعملت كذلك هذا النوع من les cookies اللي يجيو مقلاصيين، طبعا كما نقولوا معروفين بزاف في الولايات المتحدة، معروفين بزاف في d'autres pays. يجيو هكذا des sablés، يعني السابلي ويجي مقلاصي، يعني مشحر كما نقولوا حنا بالعامية. ويختلف يعني الديكور، تختلف طريقه التزيين، كان اللي يكتبوا فيه، كان اللي يحطوا ديكورات، كل واحد و le thème اللي راح يعني يسربي فيهم هادو les cookies. طبعا انا عملتهم simples، هما اصلا ياخذوا الوقت كي تشحروهم، donc انا ما كسرتش راسي، عملت تزيين بسيط، حطيت هادو les boules ولا هاد نتاع التزيين بالازرق والابيض والوردي والابيض هذا يعني، وجاو بزاف بنانين وخفافين ما شاء الله. وعملت كذلك هذه التحلية نتاع الفراوله، شوفوا ما شاء الله واحد البنه. شوفوا انا ما نحبش les fraises بزاف، نحب surtout التحليات اللي يجيو حامضين ولا كارسين، ما نحبش الحلاوة بزاف. donc هادو جاو ما شاء الله، راح نشارك معكم الطريقة ان شاء الله في فيديو قادم باذن الله. donc ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش كل حاجة توصلكم اول باول وتشوفوا الفيديوهات القادمة. طبعا هنا كانت على ما اتذكر كان يوم قبل الحفلة، كانت 12:15 تاع الليل وكنت presque terminée. شوفوا هنا هذوك les cookies كيفاش جاو ما شاء الله. طبعا ما شاركت معكم طريقه التزيين، ان شاء الله في فيديو قادم راح نشارك معكم كل الخطوات وطريقه التزيين وال glaçage كذلك. خليتهم ينشفوا طبعا ليلة كاملة وجاو ما شاء الله خفافين. وعملت كذلك pop cake، وعملت كذلك les esquimaux كما كنقولوا حنا، وغلاصيتهم. شوفوا هذوك les pop cakes كيف جاو ما شاء الله. طبعا les pop cakes هادو les boules، الكرات اللي راكم تشوفوا فيهم، و les esquimaux راهم معروفين، هادو هما كيما les sucettes glacées. وغلاصيتهم بالشوكولا وخليتهم ينشفوا طبعا ليلة كاملة. وشوفوا كيف جات اللمعة وجاو ما شاء الله. راح نزيد نحط لهم des papillons وراح نشوفوا كل حاجة في الفيديو، خليكم تكملوا la suite. طبعا هنا بعد ما عدى نهار نتاع الحفلة هذيك في المدرسة الخاصة، جا اليوم الحفلة ديالي اللي عملته طبعا في المنزل. هنا شريت هادو des assiettes jetables، شرينا ال jus، درت كذلك شوية نتاع المملحات، mini tacos، mini pizza. طبعا هاد الوصفات راهم اصلا متوفرين في القناة، شاركتهم معكم من قبل. وهذه هي الكيكه نتاع البطل ديالنا كما نقولوا، اللي تخرج من السنة الخامسة. ان شاء الله العقوبة لنجاحات اخرى، العقوبة للتفوق اخر باذن الله في المستقبل، ونشوفوك ان شاء الله في اعلى المقامات. هادو هما كيكات بريستيج، حطيت لهم هذاك الديكور نتاع مبروك النجاح. هذوك les pop cakes و les esquimaux. حطيت لهم عفوا les papillons هكذا، جاو ما شاء الله بريستيجي، يهبلوا، بنانين وخفافين. وعملت كذلك mini hamburger، كذلك الوصفة راهي في القناه. كلش كلش هنا راهو في القناه. اعملوا دوره في القناه، بزاف فيها الوصفات وبزاف فيها محتوى مختلف ومتنوع. هنا عملت ديكور خفيف. هنا كانوا الدراري فرحانين، ربي يحفظهم ان شاء الله. وتعرفوا نهاية السنة يرتحوا، يديفوليو بعد عام يعني طويل من العمل والاجتهاد. طبعا هنا الشهر هذا اللي عملنا فيه الحفلة كان كذلك هو يوم ميلاد ديالو، ان شاء الله العقوبة ل100 سنة ان شاء الله، وان شاء الله يعني مزيد من التألق. وطبعا كان في نفس اليوم درنا كذلك حفلة تابعه لهذه الحفلة نتاع الدراسة او نهاية الدراسه، العيد ميلاد الاخت ديالي، ان شاء الله العقوبة ل100 سنة ان شاء الله. وهذا هو الكيك اللي عملته لها، شوفوا يهبل بنين، يعطيك صحة ليندا. طبعا اللي يحب يعمل des commandes من عند ليندا راهي متوفرة في الفيسبوك، ليندا décoration. ادخلوا قولوا لها من عند ميس ليلى وهي تتهلا فيكم ان شاء الله. شوفوا عدينا un après-midi ما شاء الله، ديفولينا، كلينا حتى شبعنا، و bien sûr ما كليناش كلش، لانه يعني le fait تاع تقعد entre famille تتوانسوا وتنشوي وتنساو على ماكله تشبعوا. المهم وصلنا لنهاية الفيديو نتاع اليوم، ان شاء الله كان الفيديو نال الاعجاب ديالكم. اللي مازال ما اشتركش ما تنساوش الاشتراك في القناه، بارطاجيو la vidéo، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم مع محتوى جديد. وما تنساوش التعليقات و اعملوا اي حاجة حلوه. اش راح نقول لكم؟ تهلاو في روحكم بزاف بزاف وخليكم دائما ايجابيين، وان شاء الله يعني كنتو ديفوليتو شوية في هذا ال mini vlog. سلام.